جديد ننوش الجديد اللي هو قال هي تسريحة رمضان. صار في شيء اسمه تسريحة رمضان. ناقص اجيب لها كم فانوس من هدول الصغار اعلق لها اياهم على البطارية، بتشغلهم بصير شعراتها بتفوت حاله. والله كثير حلوة، بس والله كثير. انا بعثوا لي على الواتساب انه شو عاملين بالضبط كذا، شو هي تسريحة رمضان؟ قالت لي انه بيحطوا هدول، شايف هدول؟ عن جد ايه، بتحسوا شيء بخص رمضان عامل، حتى الشعر صرتوا على رمضان. طبعا. لا هيك ما بنريد بعدين رمضان يخلص، نحن رجعت بعدين. بعدين اصلا ما بنحبه، نحن من اساسا ما بنحبه يخلص. هلا هيك حببتونا فيه اكثر. شلون ظبطها هاي؟ المهم كثير حلوين حبيبتي، بجننوا. بس ناقص هيك احط لك كم فانوس بيجوا على البطارية نفس هدول عندنا بالخيمه. وتصير شعر راسك ويطي. صحيح. وشغله ثانية حبيبتي، اكدوا انه بكره صيام، يعني اليوم بدنا نتسحر. اليوم شو؟ بدنا نتسحر. ماشي حاضر. انت فرحان على السحور؟ انت فرحان على السحور اكثر من رمضان، صح؟ لا ماما، انت انا صار لي زمان ما شفت الواجب، ما شفت واجب. ماشي. واجبكم. ابوك على لا روح من هون. اللهم السماء. ما اجيت قلتوا لي مو؟ ضعينا واقفين لي على الشعرة. انا قصدا خليتهم يهربوا مشان اخي ما له شي سبلت حالي انا بجيبها. صرتوا مرضيين، جبتوا لي شحاطه لعندي. خلص ماشي، روحوا من هون. معصب انا، معصب انا، روحوا من هون. خلص خلص ما عم بدي احكي. ايه مبسوط على السحور اكثر من رمضان. الكم شيء عندي؟ ايه. ايش الكم عندي؟ ماشي. ايش الكم عندي؟ مبسوط انا، مبسوط. ها. انا مبسوط، ها. انا مبسوط ورح اضل هون مع اختي. ها. انا مبسوط. ها، تعي. ماشي، اذا ما بنقول لنا. رمضان كريم. اليوم رمضان كريم، اليوم رمضان كريم. اعطيني محرمة بابا. اليوم رمضان كريم. لسه ما حفظتها. شو هلا لابوك هاي تبع الضحكة هي هيك عم تعملكم هيك لعمل شيء لحدا هيك. رمضان كريم. خلص بسطتوا، ما عاد احكي مع مرتي، انا هيك اقعد هون. ها رح احضر هون ذكر. عم نقول ليش رح احضر طلعت هون. لعنا. خلص هون رح أحضر. عم نقول ليش طلعت لعنا، ماما قالت لك تطلع برا. حلوة انتي، ليه؟ اعطيني بوسات بابا. حياتي بس بس الجمال كله. okay. ليه؟ ما عاد احكي مع مرتي، انا هيك اقعد هون. ها رح احضر هون ذكر. عم نقول ليش رح احضر طلعت هون. لعنا. خلص هون رح أحضر.